mes enfants, اليوم رجعنا لا بارتي براتيك نتاع لو شو ليكسيكال. كيما تفهمنا نديروا لا لوسون تيوري كي نكملوها نروحوا اتولي براتيك ورشه تطبيقيه نتاع الشيء اللي شفناه في لا تيوري، لانه ما نقدروش نفهموا لا تيوري اذا ما سقطناهاش في الواقع وما شفناهاش في الواقع. الوغ لي زيليف اللي ما شافوش لا بارتي تيوريك لازم يروحوا يشوفوا لا بارتي تيوريك، لانه يو يشوف لا لوسون تيل كان بريزونتي اليوم ما راح يفهم والو، راح يفهم 40 30 50%، مي ماشي راح يفهم بيان اكزاكتومون وش هو المعنى نتاع الشيء اللي راح نهضروا اليوم. الوغ ان تكست، لو تكست هذا شفناه قبل، شفناه في لو تكست تيوريك، لي تيب دو تكست هيستوريك بليتو، هضرنا في لو تكست اوبجيكتيف اي بار تيمونياج اي اناليزي كومونتير، هضرنا على لو تكست هذا نتاع دوار ولاد موسى، لو ماساكر نتاع دوار ولاد موسى. جو ريست توجور دون لو ميم تكست، ما نغيرش بزاف، نبقى في لو ميم تكست نخدم عليه دون لو ميم سياج نتاع الشيء اللي نعرفوه ديجا، باش نمشيو في لا لوسون تاعنا نفهموا لي زوتي، نفهموا دو كومبريونسيون نتاع لا لوسون تيوريك. لو شون ليكسيكال واش قلنا؟ قلنا بلي ما لازمش بني كي تلقى ان مو يعطيهولك في البكالوريا ولا في اون كومبوزيسيون يقول لك ريليف دو تكست دي مو تاع الشون ليكسيكال تاع تال وتال تال تاع موضوع ما عطاهولك، وتروح تفتش على كلمات تشبه هذيك الكلمه هذيك. اذا كانت ان نون تروح تفتش على لي نون تاعها، اذا كانت ان فيرب تقول انا لازم نلقاها دي فيرب، اذا كانت اون اكسبرسيون تقول لازم نلقاها اكسبرسيون. سي فو، هذا خطا. لو شون ليكسيكال الاولاد اخي كنا قرينا في لابارتي تيوري، قلنا يقدر يكون نتاع كلمه ان نون، يقدر يكون ان فيرب داخل في الشون ليكسيكال، يقدر يكون اون اكسبرسيون عباره، تقدر تكون جمله كامله داخله في الشون ليكسيكال، يقدر يكون ان ادفيرب، يقدر يكون ان ادجيكتيف، صح ولا؟ يقدر يكون ان مو دو لا ميم فامي. هادو كل نقدروا نلقاوهم في ان تكست كي سو رابورت او تيم اللي عطاهولي شون ليكسيكال. اليوم راح نشوفوا لا بارتي تيوريك نسقطوها على الشيء اللي تعلمناه، الشيء اللي شفناه، وراح نلقاو لي ميم شوز اللي قريناهم. الوغ فو سويفي، راح نقراه في التخطره لانه التكست ديجا قريتوه قداش من مره حفظتوه كاريمون. الوغ جو لو لي اونكور اون سول فوا، ونحاولوا نخرجوا منه لي زيكسبرسيون ولا لي مو qui se rapporte au thème. تاع واش لا thème؟ le thème هو la peur. La peur. La peur. Le thème donc c'est la peur هو الخوف. راكم تشوفوا بلي دو تكست سي ان ماساكر، يعني كل كلمه تقريبا elle se rapporte la peur. راح نشوفوا الانواع لي كاتيجوري دو مو اللي نقدروا نلقاوها qui se rapporte à la peur. Vous suivez, je vais lire une seule fois. Le massacre de Douar Ouled Moussa. C'était une matinée parmi d'autres dans le Douar Ouled Moussa, au cœur des Aurès. C'est le 15/11/1957. Les hommes du Douar sont sortis comme d'habitude pour regagner leur lieu de travail. Les femmes s'occupaient des travaux domestiques. Quant aux enfants, ils se sont regroupés chez le cheikh sous l'ombre du grand olivier pour réciter le Coran en toute quiétude. في هذا الباراغراف هذا اللي كنتم تشوفوا فيه دوار ولاد موسى، في لو تيتر ابار لو تيتر لو ماساكر دو دوار ولاد موسى، في لو تيتر كاين ان مو اللي هو لو ماساكر نو كي سو رابورت لا بور، صح ولا؟ كي نقولوا مجزره، هل تتعلق بالخوف؟ هل تؤدي الى معنى الخوف؟ وي. دونك الوغ نقدر نديروا لو ماساكر في لو شون ليكسيكال نتاعنا نتاع لا بور، نتاع الخوف. لو برومي باراغراف هذا كوم رانا نشوفوا ناس كانوا في الدوار، عايشين في دوار ولاد موسى هذا كوم دابيتود، الرجال راحوا يخدموا في لي شون ولا راحوا يخدموا في لي زاندستري كيلكو بار كذا منا، كانوا يتحركوا. النساء كانوا يخدموا في لي طرافو دوميستيك في الدار في الديار. الاولاد راحوا chez le cheikh sous le grand olivier تحت الشجره تاع الزيتون pour réciter le Coran en toute quiétude. نجي je te pose la question، نقول لك اسكو كاين دي مو qui se rapportent le thème تاع لا بور في هذا الباراغراف هذا؟ كاين 80% 90% راح يقولوا لي ما كانش خلاص، مانيش نهضر لو ماساكر، يقولوا لي بلي ما كانش خلاص، مي كاين 10% بالك كثر شويه يقولوا لي حبس مسيو. كاين ان مو، كاينه اون اكسبرسيون، كاينه عباره تؤدي معنى
نتاع داخله في لو شون ليكسيكال نتاع لا بور. نقول لكم شنو هي لو ديرني لا ديرنيير اكسبرسيون اون توت كيتود. اون توت كيتود اللي راه هي كيف لا فان تاع الباراغراف. نقول لك انا كومون سفيتيل اون توت كيتود معناتها بطمأنينه، بكل طمأنينه. كيفاش تقدر تكون هذه العباره هذه داخله في لابور الخوف؟ هل الطمأنينه تدخل في موضوع الخوف؟ نقول لك وي. لانه علاه؟ لانه قلنا بلي لو شون ليكسيكال تاع مو ماشي غير الكلمات اللي سينونيم مترادفات، الكلمات من لا ميم فامي، كلمات نو، يقدروا يكونوا دي زونتونيم، يقدروا يكونوا ضد الضاد نتاع الكلمه، الضد نتاع الكلمه. لانه كي نقولوا الطمأنينه واش يجي في بالنا؟ يجي في بالنا بلي كاين جانب اخر تاع الخوف. مادام رانا نحكيو على الطمأنينه معناتها بلي ممكن ان تنتقل الطمأنينه لا كيتود هذه تنتقل الى لا بور، الى اون فيولونس، الى خوف، صح ولا لا؟ Quand on évoque l'inquiétude, c'est qu'on a dans la tête واحد لو بتي كوتي تاع لا بور، واحد الجانب صغير نتاع الخوف، صح ولا لا؟ الوغ اون توت كيتود بكل طمأنينه تدخل في لو شون ليكسيكال تاع لا بور. اي وي، روح لو باراغراف الثاني ولو باراغراف الثاني راهو كي لي بوغي، il est plein de choses اللي يدخلوا في لو شون ليكسيكال نتاع لا بور. اذا نكمل نقرا. soudain فجأة on entendit le bruit assourdissant des avions de guerre français. سمعنا صوت مدوي يصم الأذان نتاع لي زافيون، الطائرات الحربية الفرنسية. واحد يجي يدرك واش يقول لي قادر يقول لي لو بروي اسورديسون دي زافيون دو غير. واحد يقول لي غير لو بروي اسورديسون، نقول له داخل في لابور. الطياره الفرنسيه كي تجي، محاربه كي تجي واش راح دير؟ راح تقمل. دونك ال ايفوك لا بور. فو فوايي، تقدر تقول لي لا فراز هذه كل نقول لك صحيحه. تقدر تقول لي لو بروي اسورديسون سي كوريكت، تقول لي لي زافيون دو غير نقول لك سي كوريكت. فو فوايي، تقدر تكون اون فراز، توت اون فراز تقدر تكون دي اكسبرسيون. Alors, je continue. Le cheikh bondit et donna l'alerte dans le douar. Le cheikh انتفض، فزع نار. Il donna l'alerte dans le douar. عطى l'alerte، الإنذار في الدوار. L'alerte الإمداد. Elle n'évoque pas la peur. Oui, elle évoque la peur. L'alerte هي الإنذار. كي يكون إنذار يكون خوف، صح ولا لا؟ Elle évoque la peur ou non? Oui, elle évoque la peur. Donc, là où il y a une alerte, il y a la peur. كاين الفزع. D'accord? Alors, l'alerte تدخل في le champ lexical de la peur. Je continue. Trop tard. Puisque les avions avaient déjà commencé à lâcher des tonnes de bombes sur les têtes des innocents ou des habitants. Alors, trop tard. Les avions de guerre commençaient à lâcher des tonnes de bombes sur les têtes des habitants. Alors la phrase هذه كنت تقدر تكتبها لي، ما فيهاش خوف تماما. سي لو شون ليكسيكال تاع لا بور. لي زافيون دو غير كومونسي بداو يطلقوا ولا يقصفوا ولا يطلقوا اطنان من القنابل على رؤوس الناس. تقدر تقول لي غير لي طون دو بومب، اطنان من القنابل برك تحطها لي الي كوريكت، صحيحه ثاني. الي فوك لا بور، داخله في الشون ليكسيكال تاع لا بور. Vous voyez? Donc je continue. Vous suivez. Un spectacle de terreur s'installa en un clin d'œil. مشهد من الرعب c'est-à-dire وقع في لحظة أو في رمشة عين. en un clin d'œil. Un spectacle de terreur. La terreur, c'est quoi? La terreur, هي le synonyme de la peur. Vous voyez, on a trouvé un synonyme. لقينا مرادف لكلمة la peur. وقلنا بلي حنا في الشغل ليكسيكال نقدروا نلقاو مرادفات، نقدروا نلقاو أضداد، نقدروا نلقاو des mots de la même famille, des adverbes, des adjectifs. Vous voyez? Alors هذا la terreur هي الخوف الشديد. Ça fait partie du champ lexical de la peur. Un spectacle مشهد. تقدر تكتب لي un spectacle de terreur مشهد من الرعب. Oui, et c'est mieux encore. تكتب لي la terreur وحدها صحيحة ثاني. s'installa en un clin d'œil في رمشة عين أو في لمح البصر. Des corps d'enfants déchiquetés, des corps d'enfants déchiquetés. أجساد أطفال مبعثرة متناثرة ممزقة. déchiqueté هذا c'est un adjectif الولاد اللي يدخل avec force le champ lexical تاع la peur. حاجة ممزقة مقطعة كذا منها. ألا تثير الخوف؟ Oui, elle évoque la peur. Donc déchiqueté.
واحد يكتب لي ديكور دونفون ديجيكتي صحيحه، يكتب لي ديجيكتي وحده سي كوريكت، لادجيكتيف وحده سي كوريكت. واش دي ميزون برولي، راكم تشوفوا دي ميزون برولي، منازل محروقه brûlé صحيحه، وكي تكتب لي دي ميزون brûlées سي جوست. alors des troupeaux de moutons calcinés قطعان وخرفان مفحمه، تكتب مفحمه tu écris calciné وحدها مفحمه وحدها. oui elle évoque la peur. tu écris des troupeaux de moutons calcinés قطعان وخرفان مفحمه كلها سي جوست ثاني صحيحه. oui alors des maisons brûlées et des troupeaux de moutons sont calcinés, les avions bombardaient violemment le Douar et ses alentours. Les avions bombardaient violemment. Violemment, c'est quoi? C'est l'adverbe. J'ai où l'adjectif ou violence, et plutôt violent. عنيف, d'accord? Violent. منو جات كلمة violemment, اشتقينا كلمة violemment, l'adverbe من l'adjectif. Violemment. بعنف. بقسوة بشدة. هذه الكلمة هذه هي داخلة في الشون ليكسيكال تاع لا بور. سي ان ادفيرب اللي يدخل في الشون ليكسيكال تاع لا بور. الوغ بومباردي بومباردي، حتى كلمة بومباردي. بومباردي سي كوا؟ سي ان فيرب ولا ها؟ شوفوا الولاد لا بور سي ان نون. واش لقينا له في الشون ليكسيكال؟ لقينا له دي زادجيكتيف، لقينا له دي سينونيم، لقينا له دي زونتونيم، ولقينا له درك رانا قاعدين نلقاو بومباردي ان فيرب. ان فيرب يقدر يكون فعل الولاد وهو داخل في الشون ليكسيكال تاع ان نون تاع اسم. داكوغ؟ الوغ بومباردي هو فعل يدخل في الشون ليكسيكال تاع لا بور. بومباردي فيولامون، فيولامون ثاني تدخل في الشون ليكسيكال تاع لا بور. Le Douar et ses alentours provoquant de grands incendies, de grands حرائق كبيرة، حرائق واسعة، de grands incendies. هذه ما تدخلش في الشون ليكسيكال تاع لا بور. Et oui, elle fait partie du champ lexical تاع لا بور. الحريق في الجبل ولا اي حريق الا يثير الخوف، يثير الخوف الولاد. دونك لي انسوندي يدخلوا في الشون ليكسيكال تاع لا بور. جو كونتينيو. لي سين دو بروتاليتي. بروتاليتي هي الوحشيه، هي القسوه. الوحشيه والقسوه تدخل في الشون ليكسيكال تاع لا بور. Et oui, تدخل حتى هي في الشون ليكسيكال تاع لا بور. لا بروتاليتي، القسوه والوحشيه تقدر تحققها صحيحه ثاني. Les scènes de brutalité ont marqué les esprits des habitants pour longtemps. يعني رافقت ذاكره الانسان، ترسخت في ذاكره الناس لمده زمنيه طويله. واش شفتوا؟ واش قاعدين تشوفوا؟ شوفوا الولاد، المغزى لو بوت برينسيبال نتاع هاد ليكزيرسيس هذا تاع لاتولي براتيك هذا باش نفهمكم يا الولاد بلي لو شون ليكسيكال هذا سي دي كاتيجوري. كي يعطيك كلمه ولا عباره ولا ان فيرب ويقول لك اعطيني لو شون ليكسيكال تاعو من تكست، موش كي يعطيك فيرب كي تروح لازم تفتشوا على ان فيرب راك دير كارثه. نو، ne cherchez pas forcément un verbe. يقدر يعطيك ان فيرب ويقول لك روح تشري الشون ليكسيكال، تقدر تلقى انت ان نون، تقدر تلقى ان ادفيرب، تقدر تلقى ان ادجيكتيف، تقدر تلقى ان انطونيم، ان سينونيم نتاع لو فيرب هذاك. بعد تلقى ان فيرب واحد اخر يؤدي نفس المعنى وداخل في الشون ليكسيكال نتاعو. هذا هو التخمام اللي حبيتكم تنظموه، هذا هو الشيء اللي حبيتكم تخمموا فيه. يعني لو شون ليكسيكال سي فاست، كل حاجه تتعلق بالموضوع هذاك راهي داخله في الشون ليكسيكال تاعو. تقدر تكون فعل، تقدر تكون صفه، تقدر تكون ان فيرب، تقدر تكون اون اكسبرسيون، تقدر تكون جمله كامله وهي داخله في الشون ليكسيكال تاع الموضوع هذاك. على بروشان ان شاء الله. السلام عليكم.